الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم نقه من الخطايا والذنوب كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله جنة الفردوس وأدخله جنة الفردوس وأدخله جنة الفردوس وأدخله في عبادك الصالحين المقربين وأدخله في عبادك الصالحين المقربين. اللهم ارفع درجته في المهديين واكتب كتابه في العليين. اللهم ادخله جنة الفردوس وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم أعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم أعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم هذا عبدك صالحني عبدك وابن عبدك وابن أمتك قال يشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وقال يشهد أن محمدا عبدك ورسولك تخلى عن الدنيا وأهلها وأمسى فقيرا إليك واحتاج إلى رحمتك. اللهم عبدك فقير إليك محتاج إلى رحمتك وأنت غني عن عذابك. اللهم أنت غني عن عذابك وعبدك فقير إليك محتاج إلى رحمتك. اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم أنت ربه وأنت خلقته وأنت هديته للإسلام وأنت قبضت روحه وأنت أعلم بسره وعلى أديته. اللهم إن كان زاكيا فزكه وإن كان خاطئا فتجاوز عنه. اللهم جئنا شفعاء فاغفر له. اللهم جئنا شفعاء فاغفر له. اللهم اغفر له وارحمه واخلفه في عقبه في الغابرين وارفع درجته في البهلين والحقه بالنبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ادخله في عبادك السابقين المقربين. اللهم نور له في قبره وافسح له فيه واجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم افرش له من الجنة
وافتح له بابا من الجنة اللهم ثبته بالقول الثابت اللهم ثبته بالقول الثابت اللهم بهد مجزاه اللهم اغفر له في قبره اللهم اغفر له في قبره وجعل قبره روضة من رياض الجنة اللهم هذا عبدك في ذمتك وحبل جوارك هذا عبدك ساجدني في ذمتك وحبل جوارك اللهم عبدك في ذمتك وحبل جوارك فقه من فتنة القبر وعذاب القبر وقه من فتنة النار وعذاب النار وأنت أهل الوفاء والحق فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم الله أكبر الله أكبر الله